دخلنا طلع في fast track. okay دخلنا طلع في fast track وفي العادي. ال fast بعدين العادي كان. We have just arrived to the London Eye. And we are going to be in a capsule and it's going to go round and round. بس خلصتي؟ That's it. Oh, Catalano. المهم هاي ب 60 pound، يعني تقريبا شيء 70 دولار ال fast track، يعني تقريبا شيء 200 درهم. لانه انت 200 درهم على الشخص. منيح اخوي الكبير معنا. ليه؟ عم يفتشونا وليك. والله تفتيش. شباب هذا ال fast track وهذا العادي. العادي فاضي. هذا اللي قدامي كان جنبي. I'm sorry, excuse me. Is this the fast track here? This. يا جماعة كيف يعني؟ Too many people just bought the fast track ticket. أنا لسه بصور. لا لا مش مصدق. يا جماعة وصلوا منا والله. العن ام الأوكي والله bro. ضحك علينا، ضحك علينا، ضحك علينا يا كابتن. والله يا جماعة نحن دافعين fast، كيف عم تسبقني؟ ممكن نضحك علينا والله، انضحك علينا والله، مش ممكن انضحك علينا. بتذكر ارخص وال line اصلا. ايه ليك يا الله الضحوك اللي صارت معنا. ليكو مش طبيعي، ليكو هذا fast track، ليكو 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 هذا fast. okay يلا سارة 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 سارة. وي دخلت نص الامه. nice. علم وين fast track؟ هي داخله اي fast؟ مو fast track احسن لك. قد ايه دافعين نحن بثمان اشخاص؟ المفروض انه المفروض شيء يعني اسمع، هي مقصورة الكل دافع كثير. والله انضحك علينا. ليك هديك بس فاضي. هاتوا الفلوس اللي عليك. تعرف غير شو؟ افتح لنا نحن هيك شقلابه. صح، بنعملها كلها VIP. 2000 شخص وعلى الواحد بنضحك عليه ب 200 درهم، قد ايه بيطلع؟ باقي بس نبني هاي. بس سوالف. Very slow. خذ اشرب المي، خذ اشرب المي، غني غني. Hey. wow. Justin Bieber ركب بهاي الكبسولة. ما عليك، كمان سيلينا جوميز راكبه هون. سيلينا جوميز ركبت بهالكبسولة. شوف ال Big Ben هونيك كيف. wow. يا حاضر حاضر. أنا بدي آخذ صورة. تعال. لك.